باش تعرفوا شحال صعيب انك تكشف ال psychopathe، جوبيلي دارت واحد الحلقة ديال Guess the Psychopath، فين كيجيبوا واحد ال groupe ديال الناس اللي خصهم بيناتهم يعرفوا شكون هو ال psychopathe اللي بيناتهم. الا عرفوا ال psychopathe اللي بيناتهم غادي يربحوا فلوس، الا ما عرفوش وكاع الناس اللي صوتوا على انهم des psychopathes، الا ما طلع حتى واحد فيهم psychopathe، هذاك الشخص اللي بيناتهم اللي psychopathe هو اللي غادي يشد فلوس. وخلف الكواليس الناس اللي نظموا الحلقة جابوا معاهم واحد ال psychologue باش هي تحلل خلف الكواليس وتقول هي شنو كتظن ال psychopathe بيناتهم، وكتذكر الاعراض ديال ال psychopathy والسلوكيات ديالهم وداك الشيء كامل ولغة الجسد et cetera. تخيل معايا في الاخر ال psychologue ما عرفتش شكون هو ال psychopathe، هذاك اللي حرزات انه يكون psychopathe صدق ماشي هو ال psychopathe، والناس ال groupe عرفوا شكون هو ال psychopathe، ولكن تخيل معايا كيفاش عرفوا، بقاو كيصوتوا يصوتوا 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 بزز باش عرفوا شكون هو حتى الاخر ديال الحلقة، حتى ما بقاش بزاف ديال الناس. تقريبا اخر تصويت صوتوا طاحوا في ال psychopathe. طلع علاش صوتوا عليه انه يكون psychopathe؟ صوتوا عليه لحقاش قالوا his answers are too perfect، يعني الاجوبة ديالو كانت مثاليه بزاف، خاينه كيبين التعاطف بزاف، يعني كدوي معاه كيعجبك، الاجوبة كلهم هما هادوك. فهما شكوا قالوا ما يمكنش يكون شي واحد مثالي بحال هكا. تما كيفاش صوتوا عليه وصدق فعلا psychopathe. ومني قالوا ليه شحال من حاجة كذبتي عليها، قال لهم كاع الاجوبة اللي جاوبت كذوب. Jay, how much of what you said today was a lie? Every single thing. Jay, when were you diagnosed? 20 years ago, I was getting arrested too often. هنا فين كتعرفوا انه les psychopathes راه كيندمجوا مزيان وراه ما ساهلينش.